قناة بيت الشفاء مع أخوكم الجزائري للرقية الشرعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين، صلاة وسلام متلازمين متتابعين إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله أخواتي في الله، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما عودناكم دائما مع برامج ونصائح أخيكم الجزائري للرقية الشرعية. فكلامنا اليوم بدون إطالة، فهو كلام قصير جدا، وهو عبارة عن جواب لسؤال يتداول معنا في مواقع التواصل الاجتماعي وعبر الهاتف. هذا السؤال ألا وهو: يا شيخ، لماذا كلما غيرت الراقي وجدت العارض في جسدي؟ فإن كلامنا اليوم بإذن الله يكون ممزوجا باللغة ويكون ممزوجا باللهجة الجزائرية لكي يفهمنا بعض إخواننا الذين لا يحسنون القراءة والكتابة. أخي الفاضل، أختي الفاضلة، أما بخصوص رجوعك إلى الراقي تجدين العارض في الجسد، فجوابك في السؤال، الجواب موجود في السؤال. قد أجبت على نفسك بدون أن تشعرين أختي الفاضلة. أولتها: العارض لا يخرج من الجسد ولا يرجع إليه إذا خرج منه بخروج نهائي، أما إذا كان خروج جزئي فإنه يرجع. ثانيتها: يجب على الراقي أن يراعي إذا كان في الجسد أكثر من عارض، ربما قد يكون معه مس، وربما قد يكون معه شيطان الحسد، أو ربما يكون هناك أكثر من عارض خدام السحر في الجسد. وهذه مهمة راجعة للراقي وخبرة الراقي. أما بخصوص كلما غيرت راقي تجدين العارضة في الجسد، هذا راجع إليك وراجع إلى العقل الباطني في جسدك. العقل الباطني له دور كبير في هذا الأمر، فلربما أنت أصلا غير مصابة ولا يوجد فيك شيء، وإنما علاجك يكون بطريقة علاجية نفسانية، يكون بالكلام والتوجيه فقط. تجدين أنت غير مصابة، وهناك اضطرابات داخلية توحي لك أنك مصابة. أعطيك مثالا: أي شيء تخافين منه فإنه قد يتحقق. لو خفت من أسد أو كلب أعزك الله وهو نائم، قد ينهار ويأتي إليك يفترسك. ما خفتيش من هذا الكلب، ما غادي يدير لك والو. نحلة فقط، لو خفت من النحل للسعك النحل. كل ما تخافين منه قد يكون ضدك. كذلك رجوعك لراق آخر، لو رجعت لنفس الراقي فإنك لا تتأثرين، لأن ذلك الراقي قد ألفت رقيته، خلاص راكي ولفت الرقية تاعو، حتى اللحن تاع القراءة تاعو راكي ولفتيها، حتى الهبة اللي كانت عندك ذاك الراقي من المرة الأولى بدات الهبة تاعو تنقص شيئا فشيئا حتى ذاك الراقي رجع يبان لك أمر عادي. إذا غيرت راقي آخر قد تجدين قراءة مختلفة وهبة أخرى مختلفة ونظرات مختلفة، تتأثرين. وهذا كله راجع للعقل الباطني يوحي إليك أنك مصابة. لو أن إنسانا خاف من فلان، خاف من إنسان أحد أقاربي، عم أو خال أو ما شابه، قال فلان يريد أن يسحرني بسحره في الأكل أو الطعام، وجاء يوم وعزمك ذاك الإنسان بالضبط هو الذي عزمك على وليمة، سواء كانت عشاء أو غداء، فتذهب لتلك الوليمة وأنت خائف وتأكل طعامه وأنت خائف. اعلم أخي الفاضل، أختي الفاضلة، اعلم العلم اليقين أنك إذا رجعت للبيت قد تتوجع من ذاك الأكل،
لأنك أنت أصلا أكلته وأنت خائف، ولكن في الحقيقة لا يوجد لا سحر ولا أي شيء ولا أي ضر في ذاك الطعام، وإنما عقلك الباطني قد يوحي إليك أختي الفاضلة أن فلانة سحرتك، لأنك أنت أصلا تكرهين فلانة. وهذا ما يحدث معنا في مجالس الرقية. تجد يعني الإنسان يتكلم عن فلانة معينة، قال خديجة مثلا، خديجة دارت لي، خديجة عملت لي، خديجة كذا، خديجة كذا، وهذه خديجة هي أصلا تكره خديجة، هذه المرأة أصلا تكره خديجة، ما درت لا خديجة لا والو، آتاها السحر من مكان آخر، أو أصلا لا يوجد فيها لا سحر ولا شيء، وإنما بمجرد يعني حركات بسيطة عن هذه خديجة تقول لك خديجة هي اللي دارت. هذا كله راجع للعقل الباطني. وهذا أعطي يعني قبل أن ننهي كلامنا أعطي نصيحة لإخواني وأخواتي: لا تغير الراقي، اثبتي عند الراقي حتى ولو يعجبك، حتى ولو كانت يعني أكثر من 20 جلسة، اثبتي عند الراقي ولا تعتقدين الشفاء في الراقي، وإنما الشفاء بيد الله عز وجل. أختي الفاضلة، الشفاء يكون بالله عند الله عز وجل. أخلصي نيتك ودعائك لله، يكون الرابط ما بينك وبين الله، ليس ما بينك وبين الراقي، لأن الراقي مخلوق ومكتوب عليه القدر بالموت، ولكن توكلي على الحي الذي لا يموت، على الحي القيوم الذي يرى تقلبك في الساجدين. أختي الفاضلة، أخي الفاضل، لا تنسوا الاشتراك في القناة بدق جرس التفعيل ودق زر الإعجاب. أحسن الله إليكم وبارك لكم ولي في القرآن العظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه تجدوه غفورا رحيما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.